مرحبا أصدقائي. إذا غنكملو مع بعضياتنا في الموديول ديال لا كونطابيليتي سيمستر 1. واليوم غنشوفو واحد الدرس مهم جدا، يعني ضروري أنكم تكونوا يعني محيطين به، وهما لي برانسيب كونطابل، لي 7 برانسيب دو لا كونطابيليتي جينيرال. هادو مهمين بزاف، المبادئ اللي خصنا نكونوا عارفينهم ملي كنبغيو نديرو المحاسبه. هاد لي 7 برانسيب كيكونوا في لي كونكور، كيكونوا في لي زيكزامان، كيكونوا في لي كونترول، كيكونوا في لي زونتروتيان. يعني مهمين، اي واحد باغي يدرس المحاسبه خصو يكون عارف هاد لي برانسيب كونطابل. دونك هنا خصنا نحتار باش نبغيو نديرو لا كونطابيليتي، خصنا نحتارمو هاد لي برانسيب. اول برانسيب هو برانسيب دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون، يعني مبدا ديال انني كنكمل في العمل ديالي، يعني ان العمل كيكون عندي نيه الاستمراريه في ليكسبلوطاسيون. ليكسبلوطاسيون هما هادوك لي زوبيراسيون ابيتويل، لي زوبيراسيون كورونت quotidiennes de l'entreprise. Donc l'entreprise est présumée établir ses états de synthèse dans la perspective d'une poursuite normale de ses activités. يعني هذا البرانسيب دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون يعني ان المقاوله كدير البيلون ديالها كل عام، كدير السي بي سي ديالها كل عام، كتصاوب لي زيتا سانتيز ديالها كل عام وكتبقى خدامه. يعني لونتربريز ماشي كنبداو نديرو المحاسبه غير هذا العام صافي ومن بعد ما غنبقاوش نديرو المحاسبه، لا صافي. فاش كتبدا لونتربريز يعني كتبدا المحاسبه. لونتربريز فاش كنحلوها على اساس الاستمراريه، يعني انني غادي نبقى خدام 100 عام 90 عام على حساب هذيك لونتربريز واش غتقدر تصمد وتبقى ولا لا. يعني كيكون عندي هذيك النيه ديال انني غنستمر. امتى هذا البرانسيب ما كيبقاش خدام؟ حتى الله يحفظ مني لونتربريز كدير فايت، كدير الاعلان على الافلاس ديالها وكنوقفوا لاكتيفيتي. دونك هنا ما غتبقاش عندي لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون. مي طونك الامور بخير وعلى خير، لونتربريز خدامه، اذا راه انا خصني نبقى ندير لا كونطابيليتي ديالي دائما، ما كنوقفش ما يعني كل ما بقات لونتربريز. واصلا لونتربريز فاش كنديرها كتكون النيه ديالي هي نبقى ديما خدام ما نوقفش. داكوغ، ماشي كنقول انا غنحل هاد لونتربريز 5 سنين وغنسدها، لا، خصني نبدا خدام على اساس انني غنكمل في الخدمه ديالي لواحد الاجل غير معروف. هذا البرانسيب الاول، برانسيب دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون. عندي البرانسيب دو بيرمانونس دي ميثود، برانسيب دو بيرمانونس دي ميثود. يعني هذا المبدا ديال انني كنعزل واحد الطريقه، كتكون عندي واحد لا ميثود، واحد الطريقه كيفاش المقاوله كدير هذيك المحاسبه. خاصني هذه الطريقه كيفاش كندير المحاسبه ديالي نبقى نديرها ديما، ماشي هذا العام غندير المحاسبه ديالي بواحد الطريقه والعام الماجي غنقلب غندير طريقه اخرى، والعام اللي من وراه غادي نبدل ثاني ندير طريقه اخرى، لا. كيفاش كنبدا المحاسبه ديالي كنبقى خدام بنفس الطريقه جميع الاعوام، كاع لي زيكزارسيس كونطابل. يعني مثلا كيفاش كنصاوبو كنحسبو الستوك، مثلا كاين ليفو كاين الفيفو، غنشوفو هادشي في الكونطابيليتي اناليتيك. خصني الميثود باش خدمت بها العام الاول هي اللي كنبقى خدام بها كاع الاعوام. كيفاش كنصاوب البيلون، كيفاش كنصاوب لي زيتا سانتيز، الميثود كيفاش بديت هي اللي كنبقى خدام بها جميع الاعوام. Donc, l'entreprise est censée établir ses états de synthèse en appliquant les mêmes méthodes et les mêmes règles de présentation d'un exercice à l'autre. يعني المقاولة خصها تبقى تحط لي زيتا de synthèse ديالها حيث انها كتحترم نفس الميثود، نفس الطريقة ونفس القواعد كيفاش كتعرض وكيفاش كتصاوب وكيفاش كتافيشي لينا هذوك لي زيتا de synthèse ديالها كل عام. داكوغ، هذا هو البرانسيب دو بيرمانونس دي ميثود. حاولوا تحفظوا هاد لي برانسيب وتفهموهم، مهمين. قلنا البرانسيب دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون، يعني اننا حنا غنبقاو خدامين ديما، يعني ان الخدمه غتبقى غادا مزيان، ماشي غير غنخدموا هاد العام وصافي ونحبسوا.
principe de permanence des méthodes يعني نفس الطريقة نفس القواعد كل عام. كاين عندي le principe du coût historique. Le principe du coût historique هذا le principe كيقول لك بأن les éléments d'actifs du bilan doivent être gardés à la valeur d'entrée à laquelle valeur doit rester intangible quelle que soit la valeur actuelle de l'élément considéré. يعني هذا le principe du coût historique في الكونتابيليتي جينيرال كيقول لك باش كناخذ واحد ليليمون ديال لاكتيف يعني شي حاجه مثلا اللي غادا تشريها المقاوله غادا تشري واحد الماتيريال دو ترونسبور ولا غادا تشري واحد اللوكال ولا غادا تشري واحد الماتيريال اندستريال ولا غادا تشري شي حاجه ولا واحد الكرسي ولا واحد الطابله. دونك لونتربريز كتسجل هذاك ليليمون اللي غادا تشري في البيلون كتسجلو في البيلون في واحد الطابلو اللي غنسميوه لو بيلون غنشوفوه من بعد. القيمه بشحال شراتو في الاول هي باش كيبقى ديما في البيلون كيبقى ديما حتى كنبيعوه ولا حتى كيسالي يعني كنديروا ليه لامورتيسمون. دونك اللي ما فاهمش لامورتيسمون ما يتخلعش دابا هادشي غنشوفوه ابري. اذا واخا مثلا شريت واحد الارض ب 100 مليون دابا هذيك الارض شريتها ب 100 مليون كتبقى مسجله في الكونطابيليتي بالقيمه بشحال شريتها ب 100 مليون. واخا مثلا دابا حاليا هاد الارض تكون ساويه 200 مليون ولا 150 مليون ما كنعاودش نموديفي في البيلون ونسجل 150 لا كتبقى 100 مليون. هذا البرانسيپ ديال لو كو هيستوريك يعني كيف ما بغات تدخل القيمه ديال هذيك ليليمون اللي شريت دابا ما كنبدلوش كنبدل الا بغيت ندير واحد لاناليز فينانسيير كما غنشوفوا في اس 4 يعني كنحاولوا هذاك لو بيلون اللي عندنا في الكونطابيليتي جينيرال كنبقاو نبدلوه وكنديروا عليه دي روتريتمون وكنبقاو كناخذوا هذوك لي فالور ريال كيتسمى لو بيلون فينانسيي. يعني هذاك لو بيلون فينانسيي باش كنعرفوا لو باتريمون ريال دو لونتربريز اللي بغينا نبيعوها مثلا. اما في الكونطابيليتي جينيرال اي حاجه كنشريها كتبقى بالقيمه ديالها باش شريتها في الاول وما كنقيسهاش كيف ما كانت القيمه ديالها. داكور هذا هو لو برانسيپ دو كو هيستوريك. كاين عندي برانسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزيرسيس. دونك هنا فاش كتسمعوا اكزيرسيس في الكونطابيليتي يعني كنهضروا على واحد سنه محاسباتيه يعني واحد لاني كونطابل كتسمى اكزيرسيس. يعني ليكزيرسيس كونطابل كيبدا من لو 1 جانفي حتى لو 31 ديسمبر هذا كيتسمى اكزيرسيس كونطابل. دونك كيفاش هذا البرانسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزيرسيس يعني اي حاجه دارتها لونتربريز خصها تسجل على هذاك العام اللي هي محسوبه عليه. ما يمكنش مثلا شي حاجه درتها هذا العام ونسجلها في الكونطابيليتي ديال العام الجاي لا اولا شي حاجه درتها ما غنديرها حتى العام الجاي ونسجلها في الكونطابيليتي ديال دابا لا كل حاجه كتبقى في العام ديالها. هذاك الشيء اللي دار في 2020 كيبقى في 2000 كيتسجل كله في 2020 وداك الشيء اللي غيدار في 2021 ما كنسجلو حتى ل 2021 يعني باش كيبقى عندي كل عام كنعرف شحال عندي في المقاوله ديالي شحال ربحت شحال خسرت باش كيبقى الامور ديالي مضبوطه. يعني هذا البرانسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزيرسيس selon lequel les charges et les produits doivent être rattachés à l'exercice qui les concerne effectivement et à celui-là seulement. يعني قال لك لي شارج المصاريف اللي كتخسر المقاوله ولي برودوي يعني المداخل اللي كتدخل خاصهم يكونوا يتسجلوا في هذاك العام فين داروا فين تخلقت لنا هذيك لا شارج وفين كان عندنا هذاك لو برودوي. يعني هذاك العام اللي داروا فيه فعليا وكيلاصقوا غير في ذاك العام ديالهم ما كيمشيوش مع شي اكزرسيس اخر. يعني ما كاينش شي حاجه في 2019 وكنسجلها في 2020 نو اي حاجه كدار في العام ديالها. يعني هذا البرانسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزرسيس وغنشوفوا هذا البرانسيپ بزاف ملي غنشوفوا la régularisation des produits et des charges. يعني parmi les travaux d'inventaire يعني les travaux d'inventaire هما دوك العمليات اللي كيكونوا في نهايه السنه اللي كيكونوا في 31/12
كيكونوا في 31 ديسمبر. هادو كيتسموا لي طرافو دانفونتير، العمليات اللي كيداروا في نهايه السنه المحاسباتيه. يعني كاين منهم l'amortissement, les provisions ou la régularisation des produits et des charges ou la régularisation des stocks. هادو كيتسموا دي طرافو دو فان ديكزارسيس اللي كيداروا في الاخر العام. هادشي ما تصدعوش راسكم به، نتوما اللي تفهموا هما بان البرانسيب دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس هما بان لي شارج لي برودوي كيتحسبوا على العام فين كانوا، ما كيتحسبوش على شي عام اخر. داكوغ. كاين عندي لو برانسيب دو برودونس. لو برانسيب دو برودونس يعني شدوا ورقه وستيلو وقيدوا هاد لو برانسيب، خاصكم تحفظوهم. هاد لو برانسيب دو برودونس يعني الحيطه والحذر، يعني انك كتكون راد بالك، حاضي راسك، حافظ صواريك. Principe de prudence, que les produits ne sont pris en compte que s'ils sont définitivement acquis à l'entreprise. يعني قال لك لي برودوي مثلا بعت السلعه غتجيني شي فلوس، غندخل شي ارباح، غندخل شي حاجه اللي غادا تدخل عندي للشركه غادا تزيدني انني نولي لاباس عليا. هذوك الارباح المداخل لي برودوي ما كنسجلهمش حتى كنشدهم في ايدي. يعني ما كنبيعش الحوت في البحر، لا، ما غنقول راه دخلتني واحد القده والقده تاع الفلوس حتى ندخلها بصح، حتى نشدها في ايدي. حدي ما شديت والو ما كنحسب والو، ما كنسجل والو. ما يمكنش نقول انا عندي انا باقي ما انا جيبي مثلا باقي ما دخلت ليه والو كنقول عندي 100 درهم. لا، هذيك 100 درهم حتى كندخلها لجيبي هذا باش كنقول راه عندي 100 درهم. يعني لي برودوي ما كندخلوهم في المحاسبه حتى كنكون فعلا خديتهم بشكل نهائي. Les charges sont comptabilisées dès lors qu'ils sont probables. Les charges sont comptabilisées dès lors qu'ils sont probables. يعني قال لك لي شارج يعني المصاريف، يعني مثلا غنخسر الفلوس باش ندير لونتروتيان للمحل ديالي، اولا مثلا السقف ديال المحل غادي يطيح وانا عارف راسي بانني من 6 شهور خصني نجيب المعلم ونصوب داك السقف ونقاد وندير القفص. دونك بمجرد ان هذوك الفلوس اللي غادي نخسر اولا داك الريسك غيكون عندي انني غنخرج الفلوس، باقي غير احتمال خصني نسجلهم. يعني كنسجلهم لدوير الزمان، ما كنتسناش حتى كتجيني هذيك لا شارج بصح هذا باش كنسجلها في المحاسبه. لا، شي غير كنقول راه غادي نخرج القده والقده ديال الفلوس، واخا بقى ما جاتنيش السبه علاش غنخرجهم، انا عرفت راسي غنخرج الفلوس خصني نحسب. بحال مثلا انا كنقول هذا الشهر راه غادي نحتاج واحد المشيه عند الطبيب، وغادي نحتاج نخلص المدرسه ياك للدراري مثلا، وغادي نحتاج ندير واحد التقضيه ديال هادي. فهادوك لي شارج واخا باقي ما وصلش الوقت ديالهم، مي انا عارف كاين احتمال انني غادي نوصل ليهم كنسجلهم في المحاسبه. مي لي برودوي كنقول مثلا شي فلوس غادا تدخلني، راه غتجيني شي فلوس من برا، راه غنبيع واحد البياسه وغندخل فلوسها، لا ما كنحسبهمش حتى كندخل الفلوس بصح. يعني هذا هو لو برينسيپ دو برودونس. وغنشوفوا هاد لو برينسيپ ملي غنبغيو نقراو لي بروفيزيون. داكوغ. دابا برينسيپ دو كلارتي. البرينسيپ دو كلارتي هو علاش عندنا داك البلون كونطابل داك الاحمر، علاش كنلقاو فيه لي كلاس يعني فيهم رقم، لي ريبريك فيهم 2 الارقام، لي بوست فيهم 3 الارقام، لي كونت فيهم 4 الارقام، وكل حاجه كتكون في بلاصتها وحتى حاجه ما كتجي في بلاصه الاخرى. ما يمكن دابا مثلا عندي راس المال كندخلو في واحد الكونت خاص به في الكابيتال سوسيال، ما غاديش ندخلو مثلا في فورنيسور ولا غندخلو في كليون. كل حاجه كتكون مرتبه في واحد الكلاس ديالها، في واحد الريبريك خاصه بها، في واحد البوست. يعني ما كاينش شي حاجه كنخشيها صح في شي حاجه اخرى، لا، كل حاجه كتكون في بلاصتها. يعني كيكون عندي الوضوح. Les opérations et les informations doivent être inscrites dans les comptes sans compensation entre elles. يعني قال لك اي عمليه اي حاجه كنديرها في الشركه كنسجلها في واحد الكونت خاص بها، وما كنديرش واحد لا كومبونساسيون. مثلا انا بعت لواحد الفورنيسور ديالي بعت ليه السلعه كنتسالو مثلا 100 درهم، وهو باع ليا واحد 10 دراهم ديال السلعه، يعني كيتسالني 10 دراهم. غنقول مثلا ايوا انا كنتسالو 100 درهم هو كيتسالني 10 دراهم، غنحيد هذيك 10 دراهم وغنسجل غير انا
كنتسالو غير 90 درهم مثلا، هذه كتسمى كومبونساسيون. لا، خاص يكون عندي الوضوح، غنسجل في واحد الكونت مثلا كليون، غنقول بان هذا السيد انا كنتسالو 100 درهم، وغنجي في واحد الكونت اخر سميتو فورنيسور وغنسجل بان هذا السيد كيتسالني 10 دراهم. يعني كل حاجه كتسجل في واحد الكونت وما كنديرش الكومبونساسيون ما بين لي زوبيراسيون. يعني لا كلارتي والوضوح، برانسيب دو كلارتي. وما كاينش شي حاجه مثلا خديت ماتيريال ترونسبور خصني نسجلها في واحد الكونت سميتو ماتيريال ترونسبور، ما يمكنش نسجلها في مارشانديز ولا في شي حاجه اخرى. يعني هذه هي لا برانسيب دو كلارتي. وعندي ايضا البرانسيب دامبورطونس سينيفيكاتيف. برانسيب دامبورطونس سينيفيكاتيف يعني ان اي معلومه، اي حاجه كنديرها في الشركه، اي اوبيراسيون كنديرها اللي ممكن انها تعطيني واحد المعلومه تخليني نعرف المستوى الحقيقي ديال الممتلكات ديال الشركه، خصني نسجلها. Et significatif, toute information susceptible d'influencer l'opinion que les lecteurs des états de synthèse peuvent avoir sur le patrimoine. يعني أي عملية، واخا نشري غير واحد الحاجة ب10 دراهم، ب20 درهم، فوتر، ستيلوات، أي حاجة، أي معلومة كتكون عندها واحد المهمة، يعني لأنها قادرة تأثر على الرأي ديال هادوك الناس اللي غيقراو البيلون، اللي غيقراو السي بي سي، واللي غيقراو لو اس جي، واللي غيقراو طابلو د فينونسمون. يعني اي معلومه ممكن تعطينا واحد الفكره على الممتلكات الحقيقيه للشركه خصها تسجل. يعني اي حاجه الشاده والفاده اللي ممكن تعطينا الحاله الماليه ديال الشركه واش الشركه محققه ارباح ولا لا، خصنا نسجلوها. يعني برانسيب دامبورطونس سينيفيكاتيف، يعني المعلومات كتسجل في الكونطابيليتي هي اي معلومات كتاثر على الناس اللي غيقراو لي زيطات سانتيز، كتاثر على الراي ديالهم، واي معلومه ممكن تعطينا فكره اوضح على الحاله الماليه ديال المقاوله. دونك اصدقائي هادو هما لي برانسيب كونطابل. كاين عندنا البرانسيب دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون، برانسيب دو بيرمانونس دي ميثود، principe du coût historique, principe de spécialisation des exercices, principe de prudence, principe de clarté, principe d'importance significative. هادو هما لي 5 principes de la comptabilité générale، خصكم تفهموهم وتحفظوهم. إذا كنتمنى لكم التوفيق، إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله. تابوناو لاشين وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم.